السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم على قناة كروشيه كريمان. لو أول مرة تشوفوني متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا إشعار بكل فيديو جديد. النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض بادي كروشيه. هنستخدم فيه خيط مدام كوتون أو مدام تريكو. هستخدم معاه إبرة مقاس 2. البادي بتاعنا دوت عبارة عن قطعتين، قطعة للوش وقطعة للظهر، والقطعتين نفس الشكل بالظبط ونفس الحردات، مفهومش اي اختلاف. يعني هنشتغل قطعتين من نفس القطعة اللي انا هشتغلها معاكم، واحدة هتكون للوش وواحدة للظهر، مفيش بينهم اي اختلاف. هبدأ اشتغل معاكم اول قطعة. طبعا فتلة الخيط بتاعتنا نفس سمك اليزا كوتون جول، تقدروا تستخدموه لو ما عندكوش الخيط دوت، بس الخيط دوت ارخص كتير ونفس الفتلة وفتلته كويسة جدا. يعني تقريبا الشلة اللي كنت شاريها ب18 جنيه، لكن اظن انها دلوقتي غليت وصلت 25، لكن كوتون جولد كان ب35. الشلة دي ارخص بكتير. انا هشتري شلتين لان شلة واحدة بس مش هتكفي، ممكن يفضل منها. هعمل عقدة البداية بالشكل ده. هعمل 8 غرز سلسلة. هقفل ال8 غرز في اول غرزة بغرزة منزلقة. هعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع، والفتلة ديت هشتغل عليها مع السلسال عشان اقفلها. هعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع، وهشتغل في الدايرة ديت 20 عمود. هعتبر 3 غرز سلسلة اول عمود، وهشتغل بعديهم 19 عمود كده. 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7، واكمل لحد ما يكون عندي 20 عمود. كده عندي 20 عمود. هقفل في الغرزة الثالثة من سلسلة الارتفاع بغرزة منزلقة. كده انا قفلت الدايرة، وده اول سطر، وهبدأ اشتغل السطر التاني. الفتلة دي نقدر نقصها بقى، خلاص كده متثبتة. للسطر التاني برضو هبدأ اشتغل 3 غرز سلسلة ارتفاع، وهشتغل عمود تاني في اول غرزة عشان يكونوا عمودين، لاني اعتبرت اول 3 غرز سلسلة دولت العمود الاول، فكده بقوا عمودين جنب بعض. وبعد كده هشتغل غرزتين سلسلة، وفي الغرزتين اللي بعد كده في كل غرزة هشتغل عمود.
اول غرزة اشتغلت فيها عمود بلفة، والغرزة التانية اشتغلت فيها عمود بلفة، وبعد كده غرزتين سلسلة، وفي اول غرزة تقابلني بشتغل عمود بلفة، وفي الغرزة اللي بعديها عمود بلفة، وبعد كده غرزتين سلسلة. يعني انا بشتغل عواميد بلفة في كل الغرز، وبين كل عمودين وعمودين بشتغل غرزتين سلسلة. ده نمط السطر كله، غرزتين سلسلة، عمودين، في كل غرزة عمود. نكمل السطر كله بنفس الشكل دوت. لازم يكون عندي 10 مجاميع، كل عمودين يعتبروا مجموعة، هيكون عندي 10 على قد 20 عمود. بعد ما اشتغلت اخر عمودين هشتغل غرزتين سلسلة واقفل السطر في الغرزة الثالثة من سلسال الارتفاع بغرزة منزلقة. ده شكل السطر التاني. وعشان اشتغل السطر التالت هتحرك غرزتين منزلقة في اول عمود غرزة، وفي اول غرزة سلسلة من غرزتين السلسلة اللي بين العواميد غرزة منزلقة كمان. يبقى انا كده بقيت فوق الفراغ اللي بين العمودين. هعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع، وهشتغل عمود بلفة في الفراغ بين العواميد. كده بقوا عمودين، لاني اعتبرت برضو 3 سلسلة ارتفاع دولت العمود الاول، وبعد كده هعمل غرزتين سلسلة وفي نفس الفراغ هشتغل عمودين كمان. الغرزة دي في ناس بيقول عليها غرزة البريد، انا بحس انها شبه المروحة فبسميها غرزة المروحة، اللي هي عمودين غرزتين سلسلة عمودين او 3 سلسلة مش هتفرق. بعد كده بعمل غرزة سلسلة واحدة وبشتغل نفس الوحدة ديت في الفراغ اللي بعده، عمودين غرزتين سلسلة عمودين، كده عمودين غرزتين سلسلة عمودين. هعمل غرزة سلسلة كمان، وفي الفراغ اللي بعده هشتغل وحدة مروحة كمان مكونة من عمودين غرزتين سلسلة عمودين. ده شكل السطر التالت. باقي السطر كله هكمله بنفس الشكل، وحدة مروحة في كل فراغ، وبين كل وحدة ووحدة لازم اشتغل غرزة سلسلة. كل فراغ من الفراغات ديت هشتغل فيها وحدة، وبين كل وحدة ووحدة بشتغل غرزة سلسلة. هكمل السطر لحد الاخر وارجع لكم اوريكم نهاية السطر، ونبدأ السطر الرابع مع بعض. كده انا خلصت السطر التالت. هقفل السطر بغرزة منزلقة، بس عملت غرزة سلسلة تبقى بين الوحدتين الاخرانيين. في الغرزة الثالثة من سلسال الارتفاع بعمل غرزة منزلقة عشان اقفل السطر، وابدأ السطر الرابع. برضو هتحرك غرزتين منزلقة في الغرزة دي ودي، عشان اكون في نص غرزة المروحة عند غرزتين السلسلة اللي بين العواميد. هعمل 3 غرزة سلسلة ارتفاع، وهشتغل عمود كمان عشان يبقى العمود التاني مع سلسال الارتفاع، وبعد كده هشتغل غرزتين سلسلة وعمودين كمان برضو في نص الوحدة او في نفس المكان.
دلوقتي هشتغل غرزتين سلسلة، وهشتغل غرزة حشو في الفراغ دوت اللي هو كان غرزة السلسلة اللي بين الوحدتين، وهشتغل كمان غرزتين سلسلة، وبعد كده هشتغل وحدة تانية في قلب الوحدة اللي في السطر اللي فات. الوحدة مكونة من عمودين، غرزتين سلسلة، عمودين. بالشكل ده. والحاجة الثابتة بعد كده في السطر دوت غرزتين سلسلة، غرزة حشو فوق غرزة السلسلة اللي بين الوحدتين، وغرزتين سلسلة مرة تانية، واشتغل وحدة في قلب الوحدة اللي في السطر اللي فات. ده شكل السطر الرابع. دوت الفرق بين السطر اللي فات والسطر دوت. هكمل لنهاية السطر بنفس الطريقة. كده السطر خلص معايا، ده الشكل بتاعه. بعد اخر وحدة بشتغل غرزتين سلسلة، وبشتغل هنا غرزة حشو وغرزتين سلسلة مرة تانية، وبثبت او بقفل السطر في الغرزة الثالثة من سلسلة الارتفاع، بشتغل غرزة منزلقة. ده السطر الرابع. وفي السطر الخامس بعمل نفس الخطوة، بتحرك غرزتين منزلقة، وهشتغل برضو وحدة مروحة. انا اتلخبطت في السطر اللي فات وعملت عمودين بعد سلسلة الارتفاع، مش عمود واحد، بس انا مش هفكه يعني، هي مش هتبان قوي. عملت عمودين، المفروض اعمل عمود واحد وسلسلة الارتفاع بيبقى العمود الاول. هتحرك كده 3 غرز منزلقة مش غرزتين. كده انا بقيت في نص الوحدة. هشتغل وحدة اللي هي عبارة عن 3 سلسلة ارتفاع، واشتغل جنبها عمود تاني عشان يبقى العمود التاني جوه كده، جوه غرزة المروحة او غرزة البريد. وبعد كده هشتغل غرزتين سلسلة كده، عمودين، هشتغل غرزتين سلسلة وعمودين في نفس المكان. الخطوة ديت او المرة دي في السطر دوت هعمل 3 غرز سلسلة، وهشتغل غرزة حشو فوق غرزة الحشو اللي اشتغلتها في السطر اللي فات. انا اتلخبطت، انا المفروض اشتغل غرزة حشو مش عمود، هفكها مرة تانية. غرزة حشو فوق غرزة الحشو اللي في السطر اللي فات، وبعد كده هشتغل غرزتين 3 غرزة سلسلة، وهشتغل غرزة مروحة او وحدة مروحة جوه الوحدة بتاعت السطر اللي فات، عبارة عن عمودين، غرزتين سلسلة، عمودين.
وهعمل نفس الشيء اللي انا بعمله بين الوحدتين، 3 غرزة سلسلة وغرزة حشو في غرزة الحشو من السطر اللي فات، و3 غرزة سلسلة، ده الشكل كده بتاعها. بعد غرزة الحشو بشتغل 3 سلسلة مرة كمان، وارجع اشتغل الوحدة اللي بعد كده. وهكرر نفس الطريقة لحد نهاية السطر. هخلص السطر الخامس وارجع ابدأ معاكم السطر السادس. كده انا خلصت السطر الخامس. اخر حاجة عملتها اشتغلت 3 سلسلة، هثبت في غرزة الحشو بغرزة حشو، وهشتغل 3 سلسلة، وهشتغل غرزة منزلقة في الغرزة الثالثة من سلسلة الارتفاع. دلوقتي هبدأ السطر السادس. هتحرك غرزتين منزلقة، هتحرك غرزة واحدة منزلقة والغرزة التانية مش هشتغلها منزلقة كالعادة، انا اشتغلتها ولكن هفكها مرة تانية. هشتغلها غرزة حشو في الفراغ على طول. يبقى انا اتحركت غرزة منزلقة واحدة فوق العمود، وهشتغل في الفراغ غرزة حشو. بعد كده هشتغل 5 غرزة سلسلة، 5. هشتغل، شايفين الفراغ ده والفراغ ده، هشتغل هنا عمود ولكن مش هخلصه للاخر، هطلع من حلقتين بس وهاخد لفة تانية وادخل في الفراغ اللي بعده واطلع من حلقتين، وبعد كده اقفلهم مع بعض عشان يدوني شكل ال8 ده. وبعد كده هشتغل 5 سلسلة مرة تانية. هاجي في الفراغ نفسه اللي هو بين العواميد هشتغل غرزة حشو، هكررها مرة تانية، هشتغل 5 سلسلة، هاخد لفة وهدخل في اول فراغ دوت، اسحب الخيط واطلع من حلقتين بس، واخد لفة تانية ادخل في الفراغ التاني، اسحب الخيط وبعد كده اطلع من حلقتين بس. كده عندي عمودين هقفلهم مع بعض، هيديني الشكل دوت. بعد كده هشتغل 5 سلسلة وهشتغل غرزة حشو في قلب وحدة المروحة. الفراغ اللي هو بين العواميد دوت هشتغل فيه غرزة حشو. ده السطر السادس. هكمل نفس الطريقة، 5 سلسلة، هاخد لفة، اشتغل عمود ما بقفلوش للاخر، وبعد كده باخد لفة وابدأ عمود تاني برضو ما بقفلوش للاخر. لما بيكون عندي 3 حلقات باخد لفة واسحبهم
من ال3 حلقات، يعني اقفل العمودين مع بعض. بعد كده بشتغل 5 سلسلة واشتغل غرزة حشو في نص المروحة. ده شكل السطر. طبعا هكرر نفس الخطوة لنهاية السطر وارجع اقفل معاكم السطر. انا خلصت كده السطر السادس، اشتغلت 5 سلسلة وفي الاخر هقفل فوق غرزة الحشو اللي انا بدأت بيها السطر. دي غرزة الحشو، هدخل فيها كده واقفل بغرزة منزلقة، وهبدأ السطر السابع. السطر السابع عبارة كله عن عواميد. لازم عدد العواميد في السطر دوت يبقى 92 عمود. المفروض ان انا هشتغل في فراغ 5 عواميد وفراغ 4، فراغ 5 وفراغ 4، ولكن هشتغل في اول فراغ وتاني، والفراغ اللي قصاده في النص الناحية التانية ده 5. يعني هكرر 5. بدل مثلا لما بشتغل 5 4 5 4، لا هشتغل 5 5 5، يعني 3 مرات 5، يعني في واحد من اللي هو هشتغل فيه 4 هشتغل فيه 5. ده بس عشان عدد العواميد يكون مظبوط. طبعا هنشوف ده هنشتغله ازاي. وطبعا في ال3 فراغات اللي هما يعتبروا في نص المسافة هشتغل برضو في ال3 دول 5. عملت 3 غرز سلسلة ارتفاع، واول فراغ هشتغل فيه 5 عواميد. انا اشتغلت كده 5 عواميد في اول فراغ. المفروض الفراغ التاني اشتغل فيه 4، ولكن في الاول كده هشتغل 5 عواميد برضو. ده بدل ال4 الدور على اني اشتغل 5 عواميد في الفراغ الجديد. يبقى انا اشتغلت في اول 3 فراغات 5، بعد كده هشتغل 4 5 4 5 لحد ما اوصل لنص المسافة. ده 5، المفروض اشتغل هنا 4، هشتغل 4 عواميد. الفراغ اللي بعد كده 5 عواميد. السطر ده فيه لخبطة شوية، عشان كده هشتغله كله معاكم. والفراغ دوت هشتغل فيه 4 عواميد. خمسة 4، والفراغ ده هشتغل فيه 5 عواميد. المفروض ان انا هنا اشتغل 4 عواميد. لاني اشتغلت في الفراغ اللي فات 5 عواميد، هشتغل في ده 4. هبص كده اشوف انا وصلت تقريبا للنص. ال3 فراغات اللي جايين هشتغل فيهم 5 عواميد، يبقى ده 4. الدور اللي جاي ده المفروض اشتغل فيه 5، هشتغل فيه 5. الفراغ ده المفروض اشتغل فيه 4، بس هشتغل فيه 5 المرة دي بس زي اول سطر.
يبقى انا استثناء بس اشتغلت في الفراغ ده 5 عواميد. الفراغ اللي جاي 5 عواميد، هو الدور بتاعه انه يبقى 5 عواميد، فهشتغله 5 عواميد. بعد كده 4 5 4 5 4 5 4، وبداية السطر كانت 5، يبقى ده 4 عواميد. هو العدد متوزع بالظبط على انه فراغ فيه 5 عواميد وفراغ فيه 4 عواميد، ولكن فيه عمودين زيادة. ففي اول السطر خالص اشتغلت في فراغ كان المفروض فيه 4 عواميد، اشتغلت فيه 5، وفي نص السطر فراغ كان المفروض اشتغل فيه 4، اشتغلت فيه 5. ممكن تزودوا في اي فراغ عشان ما تتلخبطوش وتشتغلوا عادي جدا فراغ فيه 5 وفراغ فيه 4، واي فراغين تانية اي فراغين تانيين فيهم 4 ممكن تزودوا فيهم في كل واحد فيهم واحدة، يبقوا 5 بدل 4. ده فيه 5 ويبقى ده 4، واللي جاي 5، ده 5، ده فيه 4، دول 3 فاضل 1، 4. الفراغ الجاي فيه 5 عواميد، والفراغ الجاي فيه 4 5 4، ده 4. ده 5، وده 4. وأول السطر كان فيه 5 عواميد، أول فراغ في السطر كان فيه 5 عواميد، آخر فراغ فيه 4 عمود. كده السطر خلص. ده السطر السابع. كده مظبوط معايا. دلوقتي هقفل السطر في الغرزة الثالثة من سلسلة الارتفاع بغرزة منزلقة. هعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع للسطر الثامن، وهشتغل عمود في أول غرزة. دي أول غرزة هشتغل فيها عمود بلفة. السطر كله عبارة عن غرزتين سلسلة، وبسيب غرزة تحت، وفي الغرزة اللي بعديها بشتغل عمود بلفة. غرزتين سلسلة وأسيب غرزة، وفي الغرزة التانية اشتغل عمود بلفة. وبكرر نفس الخطوة لنهاية السطر. هكرر نفس الخطوة ديت السطر كله لحد نهاية السطر. كده السطر خلص معايا. اخر حاجة هشتغلها في السطر هشتغل غرزتين سلسلة واقفل السطر في الغرزة الثالثة من سلسلة الارتفاع. بقت عندي غرزة، ودي مش غرزة، دي غرزة المنزلقة اللي قفلت بيها السطر اللي فات. اشتغلت غرزتين، دي مش غرزة، هشتغل في الغرزة الثالثة غرزة منزلقة. ده شكل السطر.
لما خلص السطر الثامن، السطر التاسع هكرر نفس ال5 سطور او 6 سطور دولت، اللي هو من اول سطر المروحة 1 2 3 في سطر هنا 4 و5 6. 6 سطور دولت هيتكرروا مرة تانية بنفس الشكل. هشوفهم هيشتغلوا ازاي او هنشتغلهم ازاي مع بعض. هتحرك غرزة منزلقة غرزتين منزلقة عشان ابقى في نص الفراغ الاول دوت، وغرزة فوق العمود وغرزة فوق غرزة سلسال غرزة سلسلة. وبعد كده اشتغلت 3 غرز سلسلة ارتفاع، وهشتغل العمود التاني من غرزة المروحة بالشكل ده كده بقى عمودين. هشتغل غرزتين سلسلة وعمودين كمان في نفس الفراغ. لو فاكرين السطر الاول دوت من المروحة كان فيه غرزة سلسلة واحدة بين وحدتين المروحة، هسيب فراغ وفي الفراغ اللي بعده هشتغل وحدة المروحة التانية، عمودين وغرزتين سلسلة عمودين. ده كان السطر، غرزة سلسلة بسيب فراغ وفي الفراغ اللي بعده بشتغل وحدة مروحة مرة تانية. دوت السطر كله بنفس الطريقة. هكمل السطر كله بشتغل في فراغ وبسيب فراغ، وبين كل وحدة ووحدة بشتغل غرزة سلسلة واحدة، هسيب فراغ وهشتغل في الفراغ اللي بعده. هكمل السطر كله بنفس النمط. السطر دوت هو السطر التالت اللي اشتغلناه مع بعض. اخر حاجة هيفضل عندي الفراغ دوت اللي هو هيبقى الفراغ بين وحدتين المروحة، واخر فراغ هشتغل فيه هو ده. هشتغل اخر وحدة هنا، هخلص السطر وارجع لكم مرة تانية. كده السطر خلص معايا. اشتغلت فعلا في الفراغ اللي قبل الاخير وحدة المروحة، والفراغ الاخير هو اللي هيبقى الفراغ اللي بين الوحدتين. اشتغلت غرزة سلسلة وهقفل السطر، منساش غرزة السلسلة الاخيرة. وبعد كده بتحرك غرزتين منزلقة عشان اشتغل السطر التاني. من ال6 سطور اللي قلتلكم ان احنا هنكررهم، اشتغلت 3 سلسلة ارتفاع اعتبرتهم العمود الاول، وبشتغل عمود تاني جنبهم غرزتين سلسلة، وفي نفس المكان بشتغل غرزتين عمود بلفة. المرة دي هشتغل غرزتين سلسلة، غرزة حشو فوق غرزة السلسلة اللي بين الوحدتين، غرزتين سلسلة مرة تانية، وهشتغل وحدة مروحة في قلب وحدة المروحة. غرزتين سلسلة، غرزة حشو فوق غرزة السلسلة اللي بين الوحدتين، وغرزتين سلسلة مرة تانية، ووحدة مروحة في قلب وحدة المروحة. وهكرر نفس الخطوة لبقية السطر كله اللي هو السطر التاني في المروحة او السطر الرابع. هخلصه وارجع اشتغل معاكم السطر اللي بعد كده. كده السطر خلص معايا، ونهاية السطر هشتغل غرزتين سلسلة، وفوق غرزة السلسلة اشتغل غرزة حشو وغرزتين سلسلة مرة تانية، وبعد كده اقفل السطر.
وهتحرك غرزتين منزلقة. وصلت لقلب وحدة المروحة او لنص وحدة المروحة. هشتغل 3 سلسلة ارتفاع، وهشتغل العمود التاني في غرزة المروحة وغرزتين سلسلة وعمودين في نفس الفراغ. بالشكل ده. وبعد كده هشتغل 3 سلسلة غرزة حشو فوق غرزة الحشو، و3 سلسلة مرة تانية، وبعد كده اشتغل وحدة مروحة فوق وحدة المروحة. وهكمل السطر بنفس النمط اللي هو السطر دوت، هكمله هو كمان لحد نهاية السطر، وارجع اشتغل معاكم السطر بتاع ال8 دوت مرة تانية. كده انا خلصت السطر واشتغلت اخر حاجة غرزتين سوري 3 غرز سلسلة، وهقفل السطر في تالت غرزة من سلسال الارتفاع. هتحرك غرزتين منزلقة، غرزة واحدة اسفة، وفي الفراغ هشتغل غرزة حشو. هشتغل 5 غرز سلسلة، هاخد لفة واشتغل عمود، مش هقفله للاخر في اول فراغ دوت، واخد لفة مرة تانية قبل ما اخلص العمود، واشتغل عمود تاني برضو مش بخلصه للاخر وبقفلهم مع بعض عشان يدوني شكل ال8 دي. بعد كده هشتغل 5 سلسلة مرة تانية، وفي وسط غرزة المروحة بشتغل غرزة حشو، وبكرر نفس الخطوة مرة تانية لنهاية السطر زي ما اشتغلناه مع بعض قبل كده. هكمل السطر برضو لاخر السطر، وارجع اشتغل معاكم سطر العواميد هو اللي عليه الدور، وبعد كده السطر دوت. كده انا خلصت سطر، والسطر الجاي سطر العواميد. بشتغل في الفراغات ديت، هشتغل 3 غرز سلسلة ارتفاع، وهشتغل في كل فراغ من الفراغات اللي جاية 4 عواميد بلفة، يعني كل فراغ هشتغل فيه 4 عمود، مفيش اي اختلاف زي السطر اللي فات. لا هو كل الفراغات فيها 4 عواميد بس.
خلص السطر معايا بالشكل دوت، وهبدأ السطر الجاي هيكون زي السطر اللي اشتغلناه مع بعض قبل كده. هقفل السطر الاول، هعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع، وهشتغل عمود بلفة في اول غرزة، بعد كده هعمل غرزتين سلسلة زي السطر ده بالظبط، بسيب غرزة وبشتغل في الغرزة اللي بعديها عمود، غرزتين سلسلة بسيب غرزة وبشتغل في اللي بعديها عمود، بسيب غرزة وبشتغل في اللي بعديها عمود، والسطر كله بنفس النمط زي ما اشتغلنا مع بعض السطر اللي فات. هكمل السطر كله بنفس النمط لحد نهاية السطر. كده السطر خلص معايا. هقفل السطر في غرزة التالتة من سلسلة الارتفاع، فضل عندي غرزة في الاخر، لازم يفضل عندي غرزة، يبقى انا كده ماشية مظبوط. وبقفل السطر، السطر الاخير اللي هشتغله معاكم هو عبارة عن 3 سطور زي بعض بالظبط. بشتغل 3 غرز سلسلة ارتفاع، باجي في الفراغ الاول ده وبشتغل عمود بالشكل دوت، بيدوني شكل 8، يعني كأني قفلت عمودين مع بعض زي ما كنت بعمل في السطر اللي قبل كده. انا بشتغل اصلا قبل وبعد العمود. بالشكل ده كده عمود مش بكمله للاخر، وبعد كده باجي بعد العمود اشتغل عمود مش بكمله للاخر واقفلهم مع بعض، وبينهم غرزتين سلسلة، والعمود اللي بعده بشتغل نفس الطريقة بالظبط. قبل العمود ببدأ عمود مش بقفله للاخر، وبعده ببدأ عمود مش بقفله للاخر، وبعد كده بقفلهم مع بعض واشتغل غرزتين سلسلة. ده الشكل 8 كده. بشتغل قبل وبعد العمود. وهكرر نفس الخطوة لحد آخر السطر. أنا هكمل بقية السطر بنفس الشكل كده، وهرجع أبدأ معاكم السطر الجديد عشان أوريكم بداية السطر هتكون عاملة ازاي. هو نفس السطر بالظبط، ولكن هوريكم بداية السطر هتكون عاملة ازاي. هيكون برضو نفس الطريقة، 8 والاتنين سلسلة اللي بين كل واحدة وواحدة، ولكن في السطر الجديد هنعتبر 8 ديت هي العمود. بنشتغل في الفراغ اللي قبلها واللي بعديها العمود، يعني دولت كده. مثلا احنا هنقفل السطر هنا، وبعد كده هنشتغل قبل وبعد الوحدة دي، هنعتبر دي كلها على بعضها عمود لانها غرزة واحدة. فانا هكمل السطر وارجع اقفله معاكم ونبدأ السطر الجديد عشان اوريكم بداية السطر، ونشتغله مرة كمان عشان يبقوا 3 سطور ورا بعض. انا هوريكم بس الطريقة، وبعد كده انتوا هتكملوها، وان شاء الله هرجع لكم في الجزء التاني من الفيديو دوت. هعمل جزء تاني ان شاء الله، لان كده الفيديو طول قوي. هيكون فيه بقى طريقة ازاي اقسم فوق عند الحردة بتاعة الرقبة، واعمل الدراعات او الحمالات، واظبطه من تحت.
انا كده خلصت السطر بالشكل ده. وهقفل السطر دلوقتي، هقفله. بصوا فين في الغرزة اللي هي بتاعة العمود، كأنه التلاتة سلسلة دول اتقفلوا مع العمود وبقى غرزة واحدة، فانا بقفل فوق العمود مش في الغرزة التالتة من سلسلة الارتفاع، عشان يعملوا معايا شكل التمانية دوت. السطر ده هو اللي هكرره مرة كمان، بعمل 3 سلسلة كده وبشتغل بعمل 2 أو 3، بس هو المفروض 2 مش 3، عشان تعتبر الغرزة التالتة هي الغرزة اللي بتقفل العمود وبتكمل الغرزة التالتة من سلسلة الارتفاع. وبعد كده بعمل غرزتين سلسلة وبدخل قبل وبعد ال8 ديت كده. انا خدت العمود قبلها وما كملتوش، وبعد كده اخدت عمود تاني بعدها، وهقفلهم الاتنين مع بعض بقفلة واحدة كأني بعملهم تناقص. بدخل قبل وبعد، ومنساش غرزتين سلسلة اللي بين كل واحدة والتانية. بالشكل ده. وبس كده خلاص، هو ده السطر التاني. السطر التالت هبدأه بنفس طريقة بداية السطر دوت، وإن شاء الله هرجع لكم في الجزء التاني أكون اشتغلت ال3 سطور، ونكمل بقية البادي مع بعض. نشتغل الجزء اللي فوق اللي هيقسمه ويعمل فتحة الرقبة والحمالات، وازاي هنخلي الدايرة ديت تبقى واخدة شكل الجسم. هشتغل كمان سطر من السطرين دولت عشان يبقوا 3 سطور. لغاية دلوقتي الشكل عندنا دائري، احنا هنربعه بقى هيبقى شكله مربع. وهنعمل الحمالات وهنشتغل الجزء من تحت اللي هيخلي برضو جزء من الشكل من تحت مش دائري، هيخليه شكله مستقيم عادي. وطبعا الجزء اللي انا بشتغله ده هتشتغلوا منه انتوا قطعة تانية، لان الوش والظهر زي بعض بالظبط، فاحنا هنحتاج قطعتين من نفس الشكل بالظبط. انا هشتغل السطرين دول، اخلص السطر دوت واشتغل سطر كمان زيه بالظبط، وارجع لكم ان شاء الله في الجزء التاني. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وشير، واشوفكم ان شاء الله في الجزء التاني. سلام عليكم.